قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك ولقد بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. بل الله فاعبد وكن من بل الله فاعبد بل الله فاعبد بل الله فاعبد وكن من ولقد أوحي إليك ولقد أوحي إليك ولقد أوحي إليك وإلى الذين قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد بل الله فاعبد بل الله فاعبد بل قبضته
والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وما سبحانك سبحانه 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 وتعالى سبحانه وتعالى والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى سبحانه وتعالى عما يشركون وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون ونفخ في الصور ونفخ في الصور ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام وأشرقت الأرض بنور ربها وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء به